السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده يا جماعة هجرب مع ال 320 البي ام دبليو 320. طبعا ال 320 بتتفوق عليا في الهورس باور بحوالي 10 هورس باور، بس في العزم بكتير قوي. انا 245، فتقريبا في حوالي 30 نيوتن ما بيني وما بينها. فهجرب مع البي ام دبليو الاف 30 من 0 ل 200. طبعا النتيجة محسومة، بس عايز اوريكم ايه التطور اللي حصل في العربيات الاف 30. هنجري تمشية عجل كده 20. يا زيزو. ايوه معاك. مع تالت زمارة ماشي؟ ماشي تالت زمارة؟ تالت زمارة احنا متدنجلين كده، خليه جنبي بس، وتالت زمارة دوس. استنى ما دس هو، استنى. هو ما دس يا زياد. هنجرب تاني مع 320 ان 20. خلينا كده متدنجلين جنب بعض وانا هزمر ماشي؟ ماشي. فرق الدور واضح جدا. طبعا بتطلع عشان فرق الدور. ما شاء الله اداء ممتاز. طب نجري واحده بس كمان وبعد كده عايز اجرب مع الاودي بس. ماشي. يلا تالت زماره، بس خليكوا ليفل بس جنبي كده. خليكوا كلكوا ليفل جنبي. انا حاسس ان انا طالع قدام، خليك جنبي يا يوسف والنبي. ماشي يلا. 320 طبعا بتطلع بعد ال 180 علشان فرق الطول ما شاء الله.